نسمعوا ولا يحكي بشوية محمد. نشكر جميع الزملاء اللي حضروا واللي فرحوا واللي وصلته كلمة خايبة مني ولا حاجة سامحني زاد. jamais jamais jamais. حتى كلمة، بالعكس. jamais، انت خونا. ربي يفضلك ان شاء الله، ربي يشدك.